اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة إن شاء الله الفراخ المشوية في الصينية. معانا طماطم وبصل وفلفل رومي، ومعانا ملح وفلفل وكمون وبابريكا وشطة وقرفة. هنجيب البصل والطماطم والفلفل، نغسلهم غسلة كويسة ونقطعهم، ونجيب كده الكبة. كده احنا بنقطع الفلفل والطماطم والبصل عشان بس يمشوا كويس في الكبة. طبعا اللي ما عندوش كبة ممكن يعملها في الخلاط ويحط عليها شوية مية تجري الخلاط كده وهيبقى حلو برضو. بعد كده خلصنا كده الكمية اللي عندنا. طبعا الخلطة دي انت ممكن تعمليها تفرمها قوي لو انت هتشيل الفراخ من التتبيله دي واللي تشويها على الفحم، لكن انا علشان انا عارفه ان احنا هناكل بيها، فعشان كده ما خلطتهاش قوي. جبنا الكبه، حطينا الخلطه فيها اهي. جبنا كده الطبق ده اللي فيه البهارات بتاعتنا كلها: ملح، فلفل، كمون، شطه، بابريكا، فلفل وتوم، وحطينا خل، وحطينا قرفه، وحطينا سكر. ولو عندك دبس رمان وزبادي بتبقى الخلطة دي جميلة جدا بدبس الرمان والزبادي. هنفرمهم فرمة اهي كويسة. انا مش هفرمهم قوي لان انا عايزة الخلطة دي هناكل بيها، مش هنرميها. بعد كده جبنا الفرخة. طبعا انا غسلتها غسلة كويسة جدا، وكنت نقعها في الخل والدقيق والملح، وبعدين قطعتها. وبعد ما هقطعها وهشرحها برضو التشريحة اللي انت هتشوفوها دي، هغسلها تاني. كده قطعناها من ورا كده، تبقى الفرخة تبقى زي الفراشة من ظهرها كده. ممكن تقطعها من قدام من بطنها، وممكن تقطعها من ورا. بعد كده اهي افتحيها خالص كده، وبعدين اقلبيها، وبعدين هاتي السكينة واعملي فيها ايه تشريحات عشان التتبيلة تخش جوه اللحم كده عشوائي كده، يعني ما اي تقطعتين كده في الجنب، في الورك وفي الصدر. خلاص عملناها اهي. وبعدين ناخدها بقى ايه على الحوض، نغسلها غسلة كمان، ونجيب اهي هناخدها بقى نغسلها غسلة كمان كده في الحوض، ونرجع تاني. جبنا بقى الخلطة اللي في الكبة وحطيناها على الفرخة بعد ما اتغسلت تاني، ونبتدي بقى نوزع الخلطة دي، نعمل لها مساج كده من فوق ومن تحت، ودخل التتبيلة في قلب التشريح اللي احنا عملناها. ادعكها خالص فيها خالص كده، وظبط ملحك وفلفلك، وتظبط كل حاجة كده. بعد كده بقى بعد ما الخلطة خلاص بقت فوق وتحت الفرخة خلاص، تقدر ان انت تحط عليها استريتش راب وتحطها على رف التلاجة ليلة كاملة، من بالليل لتاني يوم. ما عندكش وقت سيبها اقل حاجة يعني ساعة عشان التتبيلة تخش جواها. بعد كده بقى انا بيتها ليلة كده في التلاجة على رف التلاجة. تاني يوم طلعناها، وهنحط عليها ورق ألمونيوم وندخلها الفرن، نولع عليها من تحت على نار عالية، وبعد كده نهدي النار شوية عليها عشان ما تتحرقش، ونسيبها بقى تعيش حياتها في الفرن. بعد كده هنعمل جنب الأكلة دي طحينة، وهنعمل بابا غنوج. هنجيب الطحينة، هنجيب 3-4 معالق طحينة نحطهم في الخلاط، ونحط خل، ونحط ملح وشطة وفلفل وكمون ومعلقة توم، وهنحط مية سخنة مش مغلية، لا سخنة، يعني هندفعها حاجة بسيطة كده على النار او نغليها ونسيبها تبرد شوية. بعد كده نيجي على الخلاط نحط كل الخلطة دي في الخلاط، بس تخلي بالك ما تخليش المية كتير وانت بتحط في الخلاط، علشان الطحينة ما تطلعش سايبة. انا علشان كان عندي اصلا طحينة تاني زيادة، فانا كنت بحط المية وعارفة ان انا لو احتجت طحينة هحط، بس لو انت عندك كمية قليلة من الطحينة حط المية سنة سنة عشان ما تبقاش خفيفة منك، وما يبقاش عندك طحينة تاني تزودي. كده انا كنت لقيتها محتاجة تاني مية، فحطيت مية تاني اهو.
وفرمتها اهو في الخلاط. ممكن تعملها على ايدك عادي، بس هي في الكبة بتدينا نتيجة احلى. بعد كده بنبص كده على الفرخة في الفرن، خلاص استوت خالص. هنشيلها بقى من تحت ونحطها على الشواية من فوق. خلي بالك بقى عشان ما تحرقش منك. بعد كده بقى هنعمل البابا غنوج. هنجيب الكبة وشوينا بتنجانتين على البوتاجاز. بعد كده هنحط عليهم معلقتين طحينة، هنحط معلقة توم، معلقة خل، هنعصر عليه ليمونة، وهنحط الطبق ده كده فيه ملح وفلفل وشطة وكمون، وهنعصر الليمونة عليها كده. ممكن تحط عليها معلقة زيت او تحطها في الاخر. بعد كده هناخد كده الكبة نشغلها، نفرم كده البتنجان، وبعدين نقدمها في طبق كده ونحط عليها معلقة زيت. في ناس بتحب تحط التوم، تصفر التومة وتحطها عليها، بتبقى جميلة برضو. بعد كده هنطلع الفرخة كده من الفرن، الشوت وبقت كده كويسة اهو، اللون بتاعها كده كويس. بعد كده هنجيب ورق ألومنيوم. انا حطيت 3 فحمات على البوتاجاز، وهنحط كده الفحم في الصينية كده، ومعلقة زيت بس على كل واحدة فيهم. ممكن تعملي بسمنة او بليمون كده، ونغطي بسرعة كده، نكتم الدخان خالص علشان ياخد ريحة الشوي. هنسيبها شوية كده. بعد كده هنطلعها من الصينية، نحطها في طبق كده، وهنحط بقى جنبها البابا غنوج والطحينة، وعملنا رز. وممكن تعملي بطاطس محمرة او شيبسي وبعيش برضو، وبالهنا والشفا، وكل سنة وانتم طيبين.